لو قلت لك كولومبيا بيجي ببالك ميديجين وبابلو اسكوبار المرتبط بالمخدرات والعنف. هذا المكان بالذات كان أخطر أحياء المدينة، ولو دخلته قتلوك. ولكن هل الأوضاع الحين مثل الأوضاع قبل أيام التسعينات؟ وهل كولومبيا متطورة وتستاهل الزيارة ولا لا؟ لذلك سيداتي سادتي لا تنسوا معونتكم باللايك والاشتراك، وحياكم الله في كولومبيا. هذه الزحمة اللي يقصدها، شوفوا كيف الناس. يا رجل رسمه عالمي والله. This guy. حنا فوق بالجبال. أنا أحمد الشمري، صانع محتوى ورحالة من السعودية، مسافر على مدار ال 24 ساعة تحت شعار كن على ثقة بنفسك وحلمك. وش تنتظر؟ حياك الله وانضم معنا نلف العالم سوا، وأخليكم مع المقطع. ميديجين سويناها ووصلنا لها، مستعدين نستكشف المدينة هذه؟ صباح الصباح، صبح يا جميل انت وياه. طبعا نازل اير بي ام بي هنا، وانصحكم اذا جيتوا كولومبيا دائما ابحثوا عن طريق تطبيق اير بي ام بي، بتحصلون شقق رهيبه. تجيك كذا مثلا غرفه نوم معاها مطبخ صغير كذا ودورة مياه وانتم بكرامه، ويجي سعرها على 150 ريال، اذا مره 200 ريال، فتحصل اشياء حلوه. وتجيك باحياء مرتبه ونظيفه والطبيعه حولك، تشوفون رايقه مره. هذه خذيتها ب 180 ريال الليله. طيب داموا تو الناس صباح الساعة 7 عندي، خليني أوريكم مكان حصلته. أنا الحين أدري تحسبوني بغابة يا ناس، أنا في الحارة. متخيلين؟ شوفوا البيوت الناس، أنا في حارة. والله العظيم المكان يفتح النفس، ما توقعت. شوف دائما أنا وتعرفون احنا نطرح أنا وياكم نحكم على الدولة من المرافق العامة. تخيلوا هذه حديقتهم يا رجل، والله يا ناس كمية البراد وأصوات العصافير، تحس انك داخل غابة. يا الله، اسمع بالله. لا والحلو برضو طبعا هذا المكان لانه قريب لي، فامس كنت اتمشى فيه الصباح، برضو صرت احب اصبح هنا، قاعد اتمشى شوي. فبرضو بنفس الوقت في سكيورتي يتمشون، عرفتوا، يروحون كذا، زيادة امان. مع انه والله المنطقة تعتبر امنة، يعني انا ما واجهت فيها اي مشاكل. بس اغلب ميديجين اللي المدينة اللي حنا فيها، ناس تسميها ميديلين وناس، ولكن الاسم الحقيقي لها ميديجين نطقها. تخيلوا اغلبها كذا مخلين الطبيعة الحقيقية موجودة، فتحس انك فعليا داخل غابة. شوفوا بالله وش رايكم بالروقان؟ يعني ناخذ لنا فرة هنا على السريع، اوريكم كيف المرافق العامة عندهم والحدائق بشكل عام يعني، وبنفس الوقت عاد ندخل انا وياكم نكمل ونروح واحد من اخطر الاحياء والى اخره، ونشوف وش اللي تغير بالضبط في ميديجين من ايام التسعينات. شوف والله العظيم تحس انه رجعنا غابات الامازون، صح؟ ما احنا في مدينة الحين. الخيزران ذا ولا ايش؟ هلا هذا اللي ياكله كونغ فو باندا. لا وش رايكم؟ ادري صدمتكم كولومبيا بشكل عام، الى الان ميديجين اقسم بالله اني مستمتع فيها بشكل، يعني عرفت لما تسمع بالاعلام شيء ولما تيجي تشوف شيء مختلف، تشوف مدينه متطوره، شعبها رهيب، ناس محترمين. ولا تفهموني غلط، في اي مكان في العالم في الشين والزين، في اماكن لازم تنتبه فيها، مو بكل الاماكن تروح لها، بس اغلب الاماكن كذا متطوره وجميله ورهيبه وسعه صدر وشعب طيب. طيب الحين خلونا نبدا نستكشف المدينه انا وياكم. مع الوقت نبي نتدرج شوي الين ما نوصل للحي اللي قلت لكم عنه، او تقريبا شفتوه انتم في المقدمه، ونشوف عاد وين ياخذنا اليوم كذا. بس حبيت اوريكم ذا المكان الرهيب يا اخي، عجبني مره، والله لازم اصور لكم اياه. هنا احلى شيء انك انت تستخدم اوبر، الوضع يصير سهلات، عرفت، بالتنقل وكذا، وبنفس الوقت اذا تبي توفر على نفسك فلوس تقدر تستخدم اوبر الدباب. انا استخدمه اذا كانت مسافات بعيده، يصير امتع واسرع وبنفس الوقت توفر. بالله عليكم شوفوا اول نقطه انا وياكم، هذا المكان رهيب. ليش؟ هذا المكان اسمه بويبلو تو بايسا. فكرة وش هي؟ قرية صغيرة مبنية فوق تل، الفكرة منها نتحاكي شكل القرى الكولومبية القديمة، يعني تتكلم قبل المدن، قبل الزحمة، يعطيك هذا الإحساس. طبعا هنا في كنيسة، بس تعرفون أنا ما أحب أدخل كنائس وكذا، ولكن خلونا نشوف القرية ونشوف كيف الأجواء الكولومبية سابقا. طبعا بتلاحظون الألوان في كل مكان، وصاير مثل كذا ممشى، في ناس تجي هنا تقعد تركض، فهمتوا؟ الطير شفته بالامازون، يا ولد ايش جابوا هنا؟ هذا مسافه بعيده والله يا ولد، والله المكان رايق مره.
انا مخلي الحوسه والحواري والناس هذه ان شاء الله على بعد الظهر العصريات كذا ندخل الحواري الثانيه. الحين بنبدا قرى، بعدين ندخل شوي مدن، بعدين ندخل في الاحياء الشعبيه، كذا بيصير تسلسل ان شاء الله. والله المكان رهيب صح، وترى صغير يعني ما هو بذاك الكبير مره، يعني اعتبرها محطة توقف كذا تروق فيها، إذا تبي تفطر تبي تتقهوى بأسعار روقان يعني. خلنا ناخذ لنا كابتشينو. una cappuccino mediano caliente por favor. Sí, señora. هذه أمنا راح تضبطني كابتشينو. السكر؟ نو سن السكر سي. يلا بيرفكتو. تشاو ماما. أيوة والله سوت لي شبكتينو. يا رب ما تسمعني وانا اقول الكلمه هذه. تاخذوا مني يا رب. لازم كذا ترى تسمعون الموسيقى هذه ولازم تشوفوا الالوان، اذا الاثنين هذول اندمجوا مع بعض اعرف انك انت كذا دخلت امريكا اللاتينيه بشكل عام، دخلت كولومبيا على طول. اصدقائي الرسامين والله العظيم كولومبيا راح تغير نظرتكم للرسم الجرافيتي. بالله شوفوا كيف الرسم، تشوفون يا رجل والله العظيم الرسم هنا الجرافيتي شيء ثاني. واذا وصلنا للحاره اللي اقول لكم عنها الحي تفهمون وش اقصد. بسم الله على بركه الله سيداتي سادتي، تبدا انطلاقتنا في حواري ميديجين. الحين خلونا نتمشى في الحواري، فقرتنا المفضله. شوفوا على ما تفتح الاشاره خلونا اقول لكم موضوع الفيزا. فيزا كولومبيا صعب انك انت تطلعها، عموما لاحظت انه اغلب امريكا اللاتينيه صعب انك انت تطلع الفيزا. فاللي انا سويته، تذكرون النادي الاسباني اللي بالرياض اللي رئيسهم خالد الزامل هو خويي، وقد صورنا مقطع معاه بصراحه طلعته من خلاله. شوفوا بحط لكم رقمه هنا، مو باعلان له والله، ولكن لانه هذا خويي وغير كذا تجربتي معاه كانت مره ممتازه، وطلع لي الفيزا الكولومبيه بسرعه. فاللي وده يطلع فيزا ولا شيء يقدر يتواصل معاهم، لانه عندهم مكتب ومختصين بكل الفيز حقت امريكا اللاتينيه. يعني اتكلم انت كخليجي امورك باذن الله انها زي الحلاوه وتطلع مباشره. بالنسبه للعرب ما ادري وش الاجراءات والشروط اللي ممكن يطلبونها يعني. يا اخي الاغاني في كل مكان في كل زاويه. عموما كلموا على الواتساب نبرشوا عليه، اذا اي فيزا اي سؤال عندكم ان شاء الله باذن الله الشباب اللي معاه هناك ما راح يقصرون معكم. انا رايح للسنتر تقريبا، بس اني جيت من بدايه الشارع، قلت ابي اتمشى وبشوف بشوف كيف الدنيا، كيف الناس رايحه راجعه. يا حبيبي ذا الشايب يا اخي والله العظيم ودي اشتري منه. خلاص انا اضعف مع كبار السن قسما بالله. هذه محطه سان انطونيو يا رجل. كل ما سالت احد قال لي شفت محطه سان انطونيو خلى على يدك اليمين وروح قدام. ما ادري وينها. طيب انا هذه توني ادري انها موجوده، هذيك يشوفوها هناك. طبعا هنا اللي فهمته المترو مره ممتاز عندهم، اتكلم في ميديجين، بعكس مثلا بوغوتا لما كنا فيها. دوش المحطه هذه انواع البيع هنا والله محلات كثير. يا زي الازعاج هذا يا اخي والله اشتقت له. من غابه الامازون الازعاج الشوارع والدنيا والله العظيم امتع بكثير كذا. اقعد بس تمشى واسمع الناس تصارخ واللي يبيع لك شرابات واللي يبيع لك. يا اخي في ناس تشوف هذه الاشياء تشوه بصري، انا اشوفها والله متعه. فكره انه كذا في محلات صغار كذا مثل الكشك ولا البوثات الصغيره هذه تقعد تبيع وتشتري، وهذا تحس كذا فيها اخذ وعطى كثير وفيها حركه وحياه بالشارع. والسلام الشارع الثاني، لحظه خلينا ندخل هناك. جراسياس سينيور. تخيلوا الشارع هذا تكمل الين ما تروح السنتر، الين اخر شيء تقريبا كلها محلات يمينك يسارك، يعني صاير ممتع. عرفت بالذات اذا انت تحب هذه الاشياء توسع صدرك هنا. وحتى على اليمين شوفوا المحلات، يعني في محلات وفي اكشاك بالنص. ايوه قربنا للسنتر. هذه هي الساحه، ساحه بلازا بوتيرو. التماثيل اللي هناك ترى لها قصه، ولكن انا في واحد المفروض اني اقابله هنا، ابي اطلع انا وياه ياخذني فره، وبنفس الوقت هو اللي بيدخلنا الحواري حقت الحي الكومونا 13، لانه من اهل المنطقه وعارف الدنيا كلها، بس ما ادري وينه صراحه. فقلت باخذ لي لفه كذا على السريع على ما يجي. يا اخي والله العظيم امريكا اللاتينيه تلاحظ انه كل الشعوب برا كلهم. ما اتكلم بس عشان هذه ساحه، لا انا لاحظت انه وانا اتمشى في ماهيكو ولا تمشيت في الاكوادور ولا كلهم يحبون موضوع انه ساحه ولا حديقه كلهم يجتمعون ويجلسون. شيء رهيب يا اخي، تحس الناس كلها برا. شيء مره ممتع. بس جراسيا سينيور. حاليا قاعد انتظر ايفان يجي. ايفان انسان رهيب، عاش طول عمره هنا في ميديجين، وبنفس الوقت هو ما شاء الله كبير بالعمر، فحضر كل المصايب اللي صارت هنا، لدرجه انه ما شاء الله عليه واصل للرجال. لانه تخيلوا قاعد يقول لي تبي احمد تبي تقابل اخو بابلو اسكوبار؟
قلت ايش اروح اقابله شلون؟ قال عادي عنده متحف تقدر تقابله هنا. فانا صراحه قاعد افكر في الموضوع لانه ما ودي يصير موضوع وثائقي، لانه تعرفون انا احب امسك الكاميرا والدرع من وياكم، بس يمكن اروح اصور معاه انه كيف هو تغيرت حتى حياته، قلب الموضوع متحف وصار يرحب بالناس بعكس الاوضاع اللي صارت قديمه بعد ما طلع من السجن. ايفان ثانك يو سو ماتش. كنت اسولف انا وايفان قاعد يقول لي هذه امن منطقه نتجيها اللي هو السنتر. ليش؟ تخيلوا نفس الحكومه عشان يزيدون موضوع الامان زارعين ناس متخفيين كذا كانهم مباحث، تشوفهم حريم عاديين ولا اشخاص عاديين. ليش؟ عشان يوقفون ظاهره اللي صايره اللي هو النشل. ففعليا مليان سياح هنا يجون وان شاء الله امورك طيبه. هذا كلام على كلام ايفان. لاحظتوا شيء بالعمود؟ يا ناس حاطين لكم عشب. هذا اللي عجبني في كولومبيا، او خلينا نقول ميديجين، انهم محافظين على الطبيعه عندهم. حلو يا اخي انهم يحاولون يطورون ويحسنون. طبعا هو ترى متحمس يقول لازم تصور هذه، شوف الورد كيف طالع بالعمود. مره متحمس لديرته انه في احد يصورها، شيء حلو يا اخي، لانه يبي يوريني انه كيف حنا تغيرنا وفي سياح وحياكم. يعني هذه فكرته. الحين بناخذ لنا سناك مع ايفان. Pan with cheese. Great. اللي معاه بالجبن. انا معي شيء ثاني بس كذا حالي مره حلو والله. اتس جود مان. في ناس لذيذه بس ماني عارف وش اللي داخلها. كذا صاير شوف، تحسها كانها تمر بس الشرح عندي خايس انا. شيء حالي كانك تاكل تمر، يعني محشوه بتمر ولا محشوه فاصوليا حمراء. المهم تكون انتم مشوا لي والله ما اعرف اشرح لكن ما اعرف. الحين نبي نتجه للكيبل كار، نبي نشوف بس انا قلت له ابغى اشوف المدينه من فوق كيف شكلها، وبعدين نبي نتعمق بالحواري. بس خلونا ناخذ كذا فكره عنها، عرفتوا، من فوق، ومنها تشوفون كيف الحياه هنا في ميديجين وكولومبيا. طبعا شوفوا انا الحين رايحين احنا الكيبل كار، بس بوريكم محطه القطار عندهم هنا اذا جاكم الفضول تشوفون كيف المواصلات العامه نظيفه والله، مرتب شغلهم. شوفون كيف قطاراتهم، شوف خذوا بيك طلوا عليه، تشوفون. بس هذا واقف ما اقدر اصوره داخل عشان البنت ما تصفقني، قالت نظر. تشوفون اقول دخلت راسي والله ما خليتها بخاطري. تشوفون شلون محافظين على قطاراتهم، يعني نظام رسم ما رسم ممنوع منعا باتا. شوفوا هذا هو الكيبل كار. الحين بنطلع فوق ومنها نبي نصور. شوفوا كذا دائما تصير الحواري، هذه اللي انا كنت بشرح لكم اياها. الكومونا 13 او الاحياء كلها بتصير بالطريقه هذه العشوائيه. ممتاز، عشان بس تاخذون فكره كيف راح نتمشى او كيف اصلا مبانيهم بنوها فوق على الجبال. فهمتوا بالطريقه العشوائيه هذه اللي انا اقصدها. انتم بالله ابيكم تخيلون معي كيف انه هذه المنطقه في يوم من الايام كانت من اخطر المناطق. تتكلمون عن عصابات تتنافس هنا، ناس يقتلون بعض. مستحيل انت تدخل المنطقه هذه اذا انت ما انت من سكان الحي او انك تعرف احد من نفس العصابه او بيذبحونك. هذا الوضع كان بالثمانينات والسبعينات، والحين الوضع الحين مختلف 180 درجة. صحيح مو كل الأماكن تقدر تدخلها أنت كسائح يعني في الأخير، ولكن أغلب المناطق تكون آمنة. وبتشوف الحين لما نتمشى في الحي نفسه. الحين التلفريك اللي حنا فيه حاليا يستخدمونه ترى مواصلات عامة بالنسبة لهم. الحكومة تسهلهم الموضوع أنهم ينزلون من الجبال ويستخدمون القطار وبعدها يكملون يروحون أشغالهم وبعدين يرجعون. فالتلفريك هنا ترى ما هو برفاهية، فعليا هذه حياة، هذه طريقة مواصلاتهم عشان ينزلون من الجبال والمناطق هذه ويروحون للدوامات. شوفوا بالله المنظر هذا اللي انا كنت اقصده. احنا راح نروح هناك الكومونا 13، هذه كلها كومونا 13، بس المنطقة اللي راح نروح لها هناك اوكي، اللي هي المشهورة واللي هي كان عليها الصفق العصي هناك. ولكن شوفوا كيف بتحسون كل العالم، وترى اغلبهم مو فقط من كولومبيا، في ناس جو من برا من فنزويلا وصاروا يعيشون هنا ويبنون بيوتهم والى اخره من المعلومات هذه. ولكن هذه هي المنطقة. الحين مستعدين نبي نروح نحاول نترعرع انا وياكم في المنطقة هذيك ونتمشى فيها. خليني اعطيكم لمحة عن موضوع القطارات هنا والناس. شوفوا سيداتي سادتي حياكم والله، حي الكومونا 13. الحين راح تبدا انطلاقتنا انا وياكم هنا. ما ابيكم تركزون بشغله كل وقت وحنا نتمشى، ابيكم تتخيلون كيف كانت وكيف صارت قبل 40-50 سنة. كيف انه هذه الممرات الضيقة كلها عصابات، انواع القتل، ممنوع احد يدخل. وبعطيكم معلومة صادمة، حتى العوائل صعب انهم يتنقلون داخل الاحياء، لانه كل حي تسيطر عليه عصابة معينة. يعني لو انا مثلا في حي معين دقيقة بس، على شيء انه معي واحد من عيال الحارة يدخلها على طول كل مكان. انواع الرقص والاغاني والعالم يا على طول دانسينج. ها شوفون صار كذا الحي. ليش رايكم؟ وين هذا كان حي خطير في يوم من الايام. هذه هي كولومبيا الحين.
الله عليك. طيب قبل ما نتعمق اكثر خلوني اشرح لكم قصه الحاره والحي وبعدها نكمل استكشافنا انا وياكم. طيب خلوني اقول لكم الحين موضوع كومونا 13 او حي كومونا 13. كان واحد من اخطر الاحياء في كولومبيا كلها ايام السبعينات والثمانينات والتسعينات. انتم تتكلمون وبيكم تخيلون معاي عن مناطق جبليه، تتكلمون عن ممرات صغيره كانت ممر لتهريب المخدرات، وبنفس الوقت تتكلم عن صراعات ما بين جماعات كثيره. يعني هنا في عصابه، الجهه الثانيه عصابه، فكان الذبح في كل مكان، اي احد يتمشى ممكن يذبحونه، فكان الوضع خطير اذا انت مو من ابناء الحي، او حتى لو انت ابناء الحي ورحت حي ثاني. فب 2002 صارت عمليه امنيه عشان ينظفون المنطقه والمكان، ولكن فعليا مو بهذا التغير اللي صار. يعني التغير ما صار بالسلاح، لا ابد. كان بسبب المشاريع اللي صارت. تتكلم عن مشاريع حكوميه عشان يطورون المكان، التعليم، حتى اللي هو الفن دخلوا، الموسيقى، الرسم. ومو بس كذا، حتى المجتمع نفسهم اطفشوا، السكان يبون يغيرون الوضع، فكلهم تشاركوا عشان يغيرون المنطقه هذه كلها. واشهر رمز للتغيير كان الدرج الكهربائي اللي قدامكم، لانه فعليا اختصر على الشعب شيء عظيم، وفر عليهم تعب. انتم متخيلين سابقا كانوا يطلعون اكثر من 350 درجه، ولكم ان تتخيلون تتكلمون عن كبار بالسن واطفال، فاختصر عليهم كثير. فالسلالم ما كانت رفاهيه، ولكن ربطت الناس بالحياه. وللمعلوميه الحكومه اللي بنت لهم هذا الشيء، وما زالت الى اليوم هم يحافظون على الدرج نفسه من ناحيه صيانه وكل شيء. شوفوا خلونا نتفق اتفاق، تكفون يا ناس. انا تراني قاعد احذف لقطات كثير، بس ما اقدر احذف كل شيء اذا انا اصور قدامي. انا بحاول، بس انتم عاد لا تركزون كثير في المناظر، اوكي؟ لاني انا بحاول اصور لكم كل شيء. هذه ضريبه المحتوى. هذا هو الحي الحين. شوف شلون اللي انقلب 180 درجه، صار سياحي بحت، والعالم تجي من كل مكان في العالم. يا اخي حلو انه كيف قلبوه. شوفوا هذا صاروا شو يسوون ملاعب للصغار عشان يلهونهم، عرفتوا؟ عشان انتم عارفين دائما الاطفال بالذات وقت الطفش ما ينخرطون في اشياء ثانيه، فصاروا يسوون لهم ملاعب مثل كذا، فصارت تشوف الصغار يلعبون يتجمعون. بس الحين لانه ظهر عندنا فما هم موجودين كلهم. يا ثانك يو سو ماتش. Bro, wanna see a magic? يا show me magic. Say a stop. Stop. Memory the car. Okay, I remember. Shuffle it. Comuna 13. Come on, 13. You will not find it. Believe me, you will not. خبصتها بسرعة عليك. No. Car. No. Big one. This one. Car. No. Big one. This one. Car. No. No my car. Car. اوه والله جامع. فنان. الحين انا ببدا اصور لكم كذا قدام، وعيشوا معي المود. بنصور كل شيء وببدا بربر عليكم وانتم ناظروا معي. وشوفوا كيف تغيرت 180 درجة ميديجين. يعلمهم عني اني قاعد اصور واني من السعودية. اول مرة اشوف واحد فخور فيني كذا. يا فاتر يا الزحمة، هذول كلهم سياح. طبعا وهنا المناظر كذا على اليمين وعلى اليسار كلها محلات، مطاعم، كافيهات، وهذا الوضع صاير. واحد من الاشياء الحلوه اللي بتلاحظها هنا، نفس اصحاب المنطقه والناس اللي عايشين يمنعون الجريمه تصير، يخافون تخرب السمعه. يعني لو جو ناس من مناطق ثانيه وحاولوا يسرقون السياح، هم يوقفونهم، يقولون ما نبي الشرطه تدخل هنا وتخرب علينا كل شيء. فهمت فكرتهم؟ طبعا رسم الجرافيتي في كل مكان، ولكن خلوني اقول لكم شغله بحكم اني انا صراحه عندي عشق بموضوع الجرافيتي. هذا الشخص اللي راسمه، هذا اشهر جدار ممكن تشوفه هنا في حي كومونا 13. ايوه معلش انا قربت كذا عشان تسمعوني زين وتشوفون الشكل. هذا اللي راسمه شخص اسمه تشاتو 13. هذا من نفس الحي، من نفس المنطقه، طلع وصار مره مشهور عالميا. بتحصل رسوماته في الصين في كل مكان. ولكن تخيلوا انه طلع من الحاره هذه، من المنطقه هذه. هذا اسمه تشوفون اسمه؟ هذا هو. تشوفون؟ يا رجل رسمه عالمي والله. جميل جدا. للناس المهتمين بالرسم ابحثوا عنه، والله بيعجبكم. خلينا نكمل رحلتنا الحين، نتمشى فوق، وكل ما تتعمق اكثر بتستكشف اشياء اكثر. الحواري ضيقه والى اخره من الامور هذه. شوف هذا المكان اللي كنت اتمشى فيه تحت هنا، وتخيلوا طبعا الناس انا قلت لكم عايشين هنا، وكل واحد فاتح له البزنس حقه. يعني مثلا هذا بيت راح قلبوه مثلا بزنس، وهذاك مثلا سوى بزنس. يعني مثلا في ناس عايشه فوق، ولكن اللي تحت هذه كلها محلاتهم. فشوفوا كذا المنظر من فوق. يا الله، انا بالذات لما كنت اتابع الفيلم مسلسل ناركوس
كنت اتخيل هذه الحواري وكذا كيف كانت، والحين شوفوا شلون صارت. والوضع ترى مرة امان، يمديك تجي لحالك، مو لازم يكون معك احد، الوضع سهلات. تعال هنا وتمشى وعي من الله خير. هذا المحل الكريمة مرة مشهور لدرجة انه طبعا نظامهم كريمة يسوونها من فواكه كأنها ايس كريم. شخصيات كثير مشهورة جاتهم، حتى بيل كلينتون شوفوا كان هنا. والحين كيف طوروا الدرج عندهم. اول ومثل ما شرحت لكم القصة كان الدرج يطلعون، تشوفون درج كذا العالم كانت تطلع وتطلع للجبال فوق. الحين طوروه، حطوا لهم درج كهربائي، الحكومة ساعدتهم والى آخره. شوف الالوان حولك في كل مكان يا رجل. والله العظيم من اجمل الاحياء اللي دخلتها في حياتي. جميل يا اخي، مرة جميل. وراي قاعد يسولف عني، ما خلى احد يا رجل فضحنا في العارض، ما خلى احد معلم وين جايين. شوف بالله كيف رهيب ايفان، اقسم بالله رهيب. والعالم ترقص في كل مكان ومبسوطين، حتى اللي يبيعون مبسوطين، كل العالم مبسوط هنا. قلت الوحيدة فقط بالزحمة، لأنه الأحياء ضيقة فيمتلي بسرعة كذا ناس. ودائما انتبهوا من النشل، يعني ترى موجود هو، بس خلك حريص. اوف خش على الرسم. They painted today. This is today. It was nothing. now they. هذه جديدة يقول لي الرسمة. Saludamos al parcero, tengo el estilo que mano mete como se ve malito que sale el ligero cada vez que llego lo sé por mano. Arabia Saudí, Arabia Saudí, Arabia Gracias. اوه شوفوا الحارة صار واضحة قدامكم الحين. هذاك التمثال مشهور، تخيلوا اللي سوى التمثال صار مشهور لدرجة انه اي احد يصور معاه صار ياخذ فلوس عليها، وصارت تماثيله في كل مكان. يا اخي انا عجبتني الفكرة انه تحول من والى، هذه انا يمكن بغثكم فيها المقطع كله، بس يا اخي حلو انه غيروها. يا زين السلام والحياة الطيبة والالوان كذا، تحس الدنيا فيها خير صح؟ اي شوف اللي هناك، شوف اللي هناك طربانين والله. اللي اقول لكم الرسام تشوتا، تشوفونه تشوتا 13، وهذا ترى متحفه، حتى حاطينه على التيشيرتات، يمديك تيجي تشتري اذا انت تحب هذه الاشياء. انا ترى ما اعرف عن خلفيته ولا اعرف يعني اشياء كثير عن تاريخه، كثر ما انه اعرف رسماته بس. انا صديقي يا حبيبي، كل ما يشوف يسلم علي. والله هذه المنطقه احلى بكثير، فيها وسع وبنفس الوقت يمديك تشوف كل شيء، عرفت؟ انا ما ادري تسمعوني زين ولا، ترى مطفي المايك. وش هالروقان. I like it dude. ايفان it's amazing man. ايفان مبسوط اني متحمس. شوفوا المنظر، حنا حاليا في القلب، فمن فوق لما تناظر له كذا نظرة وتتذكر التاريخ، المكان مرعب يا رجل. اسمعوا خلوني ارفعكم وناظروا. ها هوب. Esas palmas para formar el festín, pero antes hasta vino a ver desde Arabia Saudita una casa en Medellín. شوفوا هذه من شجرة اسمها تيكا، تيكا هذه أنا أذكرها بالأمازون، من أنواع الأشجار اللي مرة قوي ولونه كذا تقريبا، يعني ما هو بمصبوغ سبحان الله. لفتني على طول، قلت خليني بعطيكم المعلومة هذه أذكرها. وإذا تسألون عن المسافة اللي تقدر تمشيها وتستمتع، تخيلوا غير اللي قطعناه إلى الآن، شوفوا المكان تكمل كذا وتلف زيادة. هذه كلها المنطقة يعني تعيش يا معلم، تقعد تتمشى رايح راجع وتاخذ تجربة كاملة، فهمتوا الفكرة؟ يعني المنطقة مرة كبيرة ما راح تطفش منها. ما انصحك تجي بالليل، انتبه حدك الى المغرب وخلاص اطلع من المنطقه. هذا يوتيوبر ترى. حنا جينا من هناك ترى، يعني هنا صايره قطاعات، قطاع 1 و2 اللي هم تقريبا بالجبال فوق يكونون الفقراء، قطاع 3 و4 هم المتوسطين ميسورين الحال، قطاع 5 و6 هم الاغنياء وبمناطق بعيده، مثل المنطقه اللي انا سكنت فيها، كنت ادور شقق يعني نظيفه وكذا عشان اقدر اشتغل اونلاين. وهذه هي المنطقه كذا من فوق. ان شاء الله اني قدرت اوضح لكم الفكره، اول شيء عن التاريخ كيف كان وكيف صار، ولما تجي هنا وش ممكن تشوف بالضبط مثل كذا. والله في حياة هنا وعالم، والله في فعاليات كثير تقدر تسويها ترى. بس وانا قاعد احذف لقطات واجد، تعبت وانا احذف والله. عاد انتم تحملوا تكفون. ها اي شيء تحسون مو بلائق تجاهلوه بالله، يعني لا تركزون والله صعب.
او اني بضطر اصور لكم كذا وجهي 24 ساعه، وادري انكم بتصفقوني لو اصور كذا. خلونا نتساعد انا وياكم يعني. نو اتس ارابيا they don't understand. كلهم يسالونه هذا ايش قاعد يسوي ايش قاعد يقول. مستغربين من اللغه. شوفوا كيف الرسم يا اخي، اقسم بالله الرسم غير، والله فنانين يا اخي. ترى عادي كذا دباب هنا يصدم كليتك، الحياه سهله. طبعا هذه الميتشالادا مرة مشهورة، فكرتها فواكه وكذا ويحطون لك ليمون واشياء معينة. جراسياس سينيور بيرفكتو. قلت له يقصر الميوزك عشان ابي اسولف لكم. هذه what is this one? What is this? No, this but this is qué? ¿Este es qué? Tají sal limón. Okay, the best michelada in Comuna. اوه بيست. هذا يقول لكم بيست ماتشيلاتا في الكومونو 13. and this guy يقول هذا افضل مكان تشترون منه، قاعد يسوق لنفسه. فطبعا انتبهوا يحطون فيها كحول وكذا، او انك انت تقول له انا ما اشرب كحول فيحط لك اي سوفت درينك يعني اي مشروب غازي معه، فيسويها من الليمون. وفي هذا النوع الوردي ما ادري وش الكلمه، عجزت افهمها صراحه. Canadá, ahí no tiene. Sí, también la Canadá. A este. this one. اي هذه تكفى. ايوه بيحط لي 7 اب. ايه يا حبيبي الله يعزك. اوه بيرفكتو سينيور بيرفكتو. عطوا جو على طول. سينيور I will try. اوكي بسم الله. Ok, la va a probar ya. بيرفكتو. This is the best one. سيدتي خلونا نسوي لكم ميك اب توتوريال للمشروب هذا. حامض بطريقه حلوه ومالحه بنفس الوقت، تحس كذا في طعم ملوحه على حموضه على سكر، شيء رهيب والله. وفي فواكه لما تخلص تقدر تبلع. This is alcohol. Alcohol. No I can't drink alcohol. طبعا لانه حط لي فيه كحول ما اقدر، اعوذ بالله حرام، فبعطيه. take it. Okay for you. Gracias señor. نروح نجرب واحده ثانيه. والله انكم حسدتوني، ما امداني قلت ابتهنى فيها. بداية الناس اللي يجون من برا مثلا من فنزويلا ولا اماكن ثانيه اغلبهم يروحون الجبال ويبنون فيها، وسابقا كانت ترى هذه اغلبها مزارع ترى، وبعدين حولوها بيوت. يعني اللي يكون يشتغلون في المزرعه تجي عائله وتكبر عائلته ويقعد يبني ويورثها الاطفال وهكذا. ولكن شوفوا شلون منظر الجبال يا اخي، زحمه وناسه بنفس الوقت. تعرفون انا احب الزحمه واحب العالم رايحه راجعه، وريحة أكل كل مكان، ريحة حلويات، أغاني، ريحة ناس، كل شيء. هذه الزحمة اللي أقصدها. شوفوا كيف الناس، مع إنه أحلى وقت ترى بعد العصر، بس يعني في زحمة. بس ما يعني بيني وبينكم ما أتوقع أن الزحمة اللي ممكن تخنق مثل ما قال. أنا ما أدري، أحس إني متعود على الأمور هذه. No need. It's okay. Yeah. أنا رافعكم فوق، أبيكم تستمتعون في الأجواء، أبي أعطيكم إحساس إنكم أنتم قاعد تتمشون معاي. حياكم الله في ميديجين. شوفون اللي بالملاعب بدوا يجون يلعبون كورة الحين بعد العصر، نمر عليهم الحين. هذا هو الحي اللي تقدر تجي انت كسائح امورك طيبه، ولكن انتبه تروح الاحياء بعيده مختلفه مو بكلها سياحيه، ولكن هذا الحي امورك سهله امورك عسل. تعال انبسط وخذ فكره عن الموضوع كله، والاحلى انك تكون عارف التاريخ قبل ما تجي. انا شرحت لك اياه، بس يعني اذا ودك تتعمق فيه اكثر يصير لك احلى. رهيب، عالم رايحه راجعه، شيء مره. هذا لو بالعالم تجمعوا الحين يطقونها كره سله. ذا ماجيشن. هذا ذا ميشن، هذا الساحر خوينا. الحين انا طالع من الحي ومكملين ان شاء الله رحلتنا، ولكن خلوني اكد لكم شيء، ترى ما تحتاج انت تكون برحله خاصه ولا شيء عشان تتمشى في المنطقه ذيك. الوضع سهل والوضع امن. انا اللي خلاني اخذها لانه في اشياء خارجيه بعيده عن اليوتيوب احتاج اصور فيها ولقطات، وفي لقطات درون، ففي اماكن احتاج يكونون معي ناس محليين يعرفون نقاط معينه، فهمتوا؟ قلت بالمره بس داموا معي بنصور لكم الحاره ونصور لكم كل شيء. تذكرون لما تكلمت لكم عن الطبقيات في المجتمع؟
تشوفون كيف الشجر، النظافة. الحين حنا في طبقة اللي هم الميسورين الحال، اللي هو المتوسطة مثلا، اللي هو 3 و4. فتشوفون كيف حواريهم اختلفت، بعكس لما كنا هناك داخل في العشوائيات. ان شاء الله انا وضحت لكم. هذا الحي هذا بابلادو، هذه المنطقة اللي انا قلت لكم مثلا 5 و6 مثلا، اللي هم الطبقة الثرية، فهمتوا؟ فهم اغلبهم عايشين هنا. تشوفون المحلات، بالله نظروا يمين، تشوفون المحلات، المباني، الاسواق الكبيرة، المولات. طيب الحين نزلت في المنطقة هذه، كنت ابي اعطيكم فكرة عن مناطقهم اللي هي متطورة وكذا، ابيكم تاخذون انطباع كامل عن ميديجين. فبالله شوفوا الروقان، وهنا المولات وكل شيء، والدنيا والله تعتبر براد ترى. ما هي مثل بوغوتا، لأن بوغوتا على مدار السنة مرة باردة، ميديجين مختلفة، الدرجات حلوة، بنت الشتاء ما تصير مرة باردة، تصير كذا يعني رايقة. موضوع الطبيعة عندهم أقسم بالله إنه يجيب العافية. شوفوا هاي الظاهر إنها حديقة، أو يعني بانين حولها ولكن محافظين على الطبيعة الأساسية. تشوفون هنا واحد من أشهر المولات عندهم اسمه سانتا في. طبعا ما راح أدخل المول، تعرفوني أنا ماني يعني ما أحب المولات، ولكن عجبتني المنطقة حقته. شوفوا كيف. وهنا بتحصلون كثير من السياح ينزلون في المناطق هذه. صدقون بيني وبينكم يعني، وتعرفوني أنا ما قاعد أبيع عليكم كلام، حنا قاعدين نترحل مع بعض من سنين، والله العظيم ما جاني الإحساس الخطر اللي أنا ممكن إنه أتعرض لشيء. يعني عرفت هذا الإحساس يجيك وأنت مسافر، هذا ما قد جاني، مع إنه مرات هذا الإحساس قد جاني لما أنا كنت في حي برونكس في نيويورك. حسيت إني يا رجل بيصير لي شيء. في أوقات يجيك الإحساس هذا، والله ما حسيته من دخلت المكسيك، غواتيمالا، كولومبيا. أحس الأوضاع يعني ناس مثلهم يحاولون يعيشون بغض النظر عن تاريخهم، وأغلبهم كارهين الصورة النمطية اللي صايرة، إنه ويبون يوضحون للناس إنه إحنا ترى ما إحنا مثل أول، إحنا تغيرنا وقاعدين نحاول نتغير. ما بيدخل بالسياسة كثير لأن أنا ما أحب هذه الأشياء، ولكن أنتم عارفين إنه في فساد، في بعض العصابات، في مخدرات إلى آخره. بس أنت كسائح ما أعتقد هذا الشيء يلمسك إلا إذا رحت مناطق مشبوهة، سهرات آخر الليل. هنا تبدأ تتعرض للمصايب اللي أنتم قاعد تسمعونها في السوشيال ميديا، اللي هي المصايب اللي انسرق ناس، في أحد سوى لهم شيء، ما أدري إيش. أغلب شيء ممكن يجيك في المناطق السياحية موضوع النشل. بتلاحظوا مخبين ناس كذا تشوفهم عاديين، ولكن هم أغلبهم مباحث، والشرطة موزعينهم في كل مكان. وبعض المناطق الحساسة اللي مليانة سياح يحطون فيها ناس من الجيش. فهمت الفكرة؟ إن شاء الله أنها وضحت لكم. طيب جينا لأكثر شيء متحمس له في المقطع هذا. عشان تشوف ميديجين من فوق تحتاج إنك تطير. فكيف تطير؟ بالطريقة هذه. بنجرب الطيران الشراعي في ميديجين، ويصير كذا المنظر قدامنا. تشوفون كيف؟ يا الله يا الجمال، سبحان الله. عاجبني فكرة إنه ميديجين صايرة كأنها وعاء، يعني كلهم كذا تشوفونهم على الجبال، بعدين بالنص وينتثرون على الجبال. يعني شوفوا هناك كلهم على الجبال. الطيران الشراعي خليني أقول لكم بس كم كلفني قبل ما أنسى. للي مهتم يسويها تقدر تحجزها عن طريق Get Your Guide اللي هو التطبيق البرنامج. كلفتني تقريبا $100. هذا شامل كل شيء، ياخذونك من الفندق أو مكان إقامتك إلين هنا وبعدين يرجعونك، لأنه المنطقة هذه اللي هي عند كيمونا 7 صايرة فوق بالجبال. يعني يعتبر شامل المواصلات، الرسوم، وبنفس الوقت الفيديو. راح يعطونك فيديو ويعطونك صور. ترى بتحصلون ناس أرخص على $70 $80، بس بأمانة هذول كانوا أعلى تقييم، وبرضه مهتمين بموضوع الأمان وكذا. فأنت ما ودك يعني تطيح من فوق. Let's go. Yes. Keep running. Hermano! Thank you. واو والله المنظر يجيب العافية. بروفيشنال هرمانو. يا ناس المنظر عالمي. شوفوا بالله، شوفوا يا ناس، عيشوا الشعور معاي. معليش هذا الجودة لكم عليها، لأن قاعد أصور بكاميرتهم مو كاميرتي. حيوان، قلت لي بصور اليوتيوب، شوف ايش قاعد يسوي فيني. يا ناس يو بيرفكتو هرمانو، جراسياس دود. والله رهيبة. والجو براد مرة. والله التجربة بيرفكتو، والله تستاهل. رهيبة مرة، تحس انك طاير بس جالس بنفس الوقت.
خلي بوريكم شوف. يا الله يا الشعور يا ناس. يوه طبعا حنا راح نهبط هناك تشوفون قدام. يا الله. المهم وبكذا يا اصدقائي تشوفون مديجين بس من فوق. شوفوا حنا كنا نتمشى هناك على اليمين. الاسماء اللي قدامكم على الشاشه هذول اخر داعمين في المقطع السابق. شكرا لكم على ثقتكم فيني ودعمكم للمحتوى.